سلام les filles، j'espère كامل راكم بخير، صحة مولودكم، ان شاء الله يكون نعاد عليكم بالصحة والهنا وعقبتوه bien. اليوم حنشارك معكم وصفة طمينة بعد ما حطيتها vidéo short وجابت لي مشاهدة عالية، وايضا حطيتها في ال compte تاعي تاع التيك توك والانستغرام وصفحة الفيسبوك. جيت نمدلكم الوصفة كاملة مكملة وايضا بتفاصيل مملة باش تعرفوا كيفاه درتها. وهذه الوصفة راهي تاع بكري وتاع زمان، يعني كي تاكلوها تحسوا بالبنة تاع زمان. كمل la vidéo حتى الاخر. اول حاجة اللي راح نديرها، راح نقلي الدجاجة تاعي ونخليها على نار متوسطه ونحرك. لازم تحركوا، كل ما تحركوش راح تتحرق من تحت، يسمى النار ما تكونش قوية، وحركوا باه يعني تجيكم الكل كيف كيف. وكي تلحقوا اللون الذهبي كيما هكذا طفيو عليها. انا ما نحبهاش بيضة، ما نقدرش ناكلها، اسمها لازم تكون فيها la couleur هذه. المهم حنذوب الزبدة تاعي ومن بعد راح نقيس بالكيله، حندير كيله تاع زبدة، يعني كاس تاع زبدة راح يتقابلوا كاس تاع عسل. وايضا راح نزيد لها حلوة الترك اللي هي اختياري، كي تزيدوها راح تمدلكم واحد ال goût يهبل. كما قلت لكم درت كاس تاع زبدة مع كاس تاع عسل، هذا هو المقدار. وايضا نضيف بالتدريج، يسمى بشوي باش ما تكونش يابسة عفوا. والتزيين اختياري. وهذه هي الطمينه تاعي.